حياكم الله، اهلا وسهلا. غرفة نوم عراقي صاج داخل وخارج. نظافة الغرفة كلش حلوة، استخدام اقل شهرين. الارضية تجي بلوك، الاطراف تعليق وبالنص تصفيط، الظهر يجي فريم. نظافة الغرفة كلش حلوة. السعر 950,000. عنوان بصرة الزبير، حي الإسرة. الأرقام موجودة بالوصف كذلك بالفيديو. بنهاية الفيديو صور للتوضيح أكثر. اللمعة مالت الغرفة كلش حلوة، نظافتها كلش كلش حلوة. الغرفة بعدها جديدة تقريبا. لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. أهلا وسهلا.